السلام عليكم. اولا قالوا عليا كلام، سمعت كلام، لكن ما نتاثرش به، ما نتاثرش خلاص. ايش رايك في هذوما اللي يتاثروا برأيك؟ نقول لهم ناس ما عندهمش شخصيه، parce que لازم الشخصية نتاعك تكون اقوى من كلام الناس، parce que الكلام الناس السلاح نتاعهم هو لسانهم، وانا هذا السلاح ما يقيسنيش. يعني صراحة انا بكل ثقة في نفسي، يعني نهضر على نفسي. شنو هو الكلام اللي سمعتيه وقاسك بزاف؟ الكلام اللي يقدر يقيس، اللي كي نسمعه يقدر يقيسني وندير عليه حرب، اللي هو لو كان واحد يقيسني في شرفي فقط. بصح ما ياثرش عليا، لكن ندافع على نفسي بشراسه، هذه هي. ما سمعتيش déjà كلام على الشرف ديالك؟ si، سمعت ودافعت والحمد لله. Personnellement ما نتاثرش بزاف، لكن كان شي حاجات اللي vraiment تتاثر، bien sûr عندك احساسات وكل شيء، c'est normal. الناس des fois كيقولوا شي حاجة وانت ماشي هذاك هو، c'est normal تاثر شويه. شنو هي الحاجة اللي قالوها عليك واثرت؟ كاين شي حاجات كيما يقول لك باللي مشيد روحه، ما يحبش يهضر مع الناس، ما يحبش يخالط وكل شيء. ويا كي تجي تشوف كي تكبر شوية في السن تقول تولي تحب شوية الراحة وشوية زعما خصك زعما la relationship ديالك مع الناس خصك توزنها شويه، ماشي كيما بكري كون jeune تحب تقصر، تحب. كي تكبر شوية تعود تعرف شكون مع من تهضر، مع من تخالط، ماشي كيما بكري. وهذا الشيء هل اثر فيك وليت دير براي الناس هذوما؟ Bon، كاين الناس اللي vraiment ما نديرهاش عليهم، mais كاين des amis qui sont intimes اللي زعما قراب عليا، bien sûr. والله كنت رجلة، jamais بكينا. بكيت خطرة في حياتي برك، خويا كبير كي تقطعت يدو، هذا ما à part ça الله على ما بكيت عليها. C'est vrai، منك تريح وحدك هكاك تخمم هكا باش هكا صافي سا وحده اخرى تا غادي تبكاو من هكا، خويا الكبير كي تقطعت يدو، هذا ما كان. يا سي تقول عفسه وحده اخرى ما على باليش من سمعتيني انا تقول كي صرا ليك هذاك صرا من دوكا 80 من صرا من هذاك حتى دوكا انا حسوا صواب والله. وش نقول لك، حنا حتى الا بكينا راك تعرف الراجل الا بكى قول الجبال يزهزعهم هكذا، ما كيفاش يا.